عندي، الا سمحتي لي سي روز، هو النقلة النوعية اللي كتعرف الان مدينة الدار البيضاء. انا غادي نقول لكم واحد الكلام وخذوه مني، يعني خصوصا الناس اللي ساكنة في كازا والنواحي ديال كازا واللي خدام في كازا. مدينة كازا، المغرب الان يستهدف انها يردها، بكل صراحه، غنتكلم بكل صراحه، المغرب الان كيحاول يرد مدينة كازا مدينة المال والاعمال. OK، غيولي مثلا في افق 2040 ولا 2050 باش تشري دار في كازا، الا ما كنتيش vraiment لاباس عليك ما تشريهاش. مزيانه هكا باش تحطها في الصورة دابا. الابراج اللي غيبداو يطلعوا، لانه يلا تخدا الابراج اللي كاينين، وهذا نقول لك الصراحه، وكاين حتى le taux de vie ديالها غادي يطلع بزاف، باش غتولي تشري خبزه مثلا من المارشيات وصحاب ديسير والكرارس وداك الشيء، نسى، غتولي ما غتسمع غير ال supermarché كيشير، فهمت؟ كازا كاملة غتولي الا بغيتي قرطه تاع النعناع تهبط ليها ال supermarché تخلصها ب la carte. هي باش نحطك في صوره دابا actuellement باش تفهم فين غادي التوجه ديال مدينة الدار البيضاء. لا لا، شوف، عندك كازا وعندك الرباط، هادو les deux officiellement، يعني لما كان زعما vraiment pour les années prochaines ما عندكش فلوس، ما عندكش bien، كاع يولي صعيب عليك تكون في كازا. هذا message كنقولوا هكا في اطار التخيلات لما يحدث في اعاده احياء المدينه، وانا مع هادشي اللي كيوقع. باش نجيك من الاخر، انا مع هادشي لاننا نريد مدينة المال والاعمال. هذا القطب المالي ديال كانفا بليس اللي غادي يطلعوا فيها الابراج اولا في مدينة كازا، بدون ما نهضروا على اتلانتيك بالاس اللي غادي تكون قريبه للموروكو مول، وزيد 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 وزيد. مدينة كازا غادي تكون هي اول مدينة اللي غتبدا بالشكل ديالها اللي غادي نشوفوه عصري يضاهي، لا نقول بانها ستصل الى ذاك المستوى، لكن في اطار البناء وجلب الاستثمار وجلب رؤوس الاموال. وحتى يعني كما نقولوا السفارة ديال الولايات المتحدة الامريكية راهي الان، شتي السفارة فين حولوها؟ السفارة تحولات هنا ديال الولايات المتحدة الامريكيه. OK، donc غير باش دير في بالك وتضرب الحسابات ديالك مزيانه. الناس اللي مثلا، انا قلت لكم، الناس اللي عايشين مثلا surtout الاسواق، درب غلف كامل، درب غلف هذيك الجوطيه كاملة كاملة غتحيد، وهذيك غترجع جرده، ولتحت منها غيكون parking على deux étages، كاملة كامله. درب غلف على قدو، على حساب ال plan اللي يعني تم نشروه ليساس الان، وحتى سميتها marché central السي حتى هو التهيئه ديال السالميه، اكبر la ferraille ديال اللي كاينه تقريبا وقيله في المغرب كامل، اكبر la ferraille كاينه في السالميه، هذه حتى هي كاملة غادي يحيدوها. جميع المناطق، درب الرماد، درب الرماد راه هبط كامل على قدو، درب كامل هود. كاينه اعاده احياء المدينة من كما نقولوا حنايا بذلك المستوى اللي كيأهلها انها تكون مدينة لريادة المال والاعمال. OK، وهنا كاينه خدمة كبيرة جاية في الطريق، كاينه خدمة جاية كبيرة في الطريق. لو كان تشوف هنايا بوزكوره اخي انا روز، عملية الهدم ديال العشوائي راسك يحبس، راسك يحبس صح، وتتقول ما عرفت شنو واقع. ولكن راه نقول لك راه غير جي وطلع وضرب هذا، بلا ما ندخل في الحيثيات لانني لا اتوفر بالمعلومات، ما نبقاش نقول في اطار السياق موازي، ما نقدروش نقولوا شي حاجة ما كايناش، باش فهمت. ولهذا الامور وفي اطار التجهيز ديالها واعاده الهيكله ديال المدينة، اني نقول لك استاذي من هنا ل 2036 والله العلي العظيم تولي تشري appartement ب 600 مليون، والله العلي العظيم. انا كنقول لك هذا الكلام حاليا des appartements في المعارف راه يديباسيو 300، والله ما تشريها. هو هذا l'appartement اللي كان خدا هذاك صاحبنا 280 مليون في المعارف، 280 مليون متر ديال 74 متر. ودابا غير les studios دابا في les studios صغيورين، وهذا داك الشيء جاي راسك يحبس. 50 متر، 45 متر، 120 مليون. 45 متر، 120 مليون، 120 مليون. مع احتراماتنا لبعض المدن، راه يشري ثلاثة ديار ولا اربعه. donc اللي بغينا نشيروا ليه في هذا ال live هذا وفي هذه النقطة وفي هذا الباب، في ظل شح المعلومات اللي ما عندناش، que كاين اعاده الهيكله ديال المدينة بكاملها. وراه لا يعقل ان نص المدينة يولي بهذا الشكل وانت مازال عندك بنايات قديمه، شي آيل للسقوط، شي المنظر ديالو لا يؤهلك انك تشوف مدينة بذلك المنظر العام اللي خصك تشوف فيه مدينة الدار البيضاء. ولذلك المدينة يجب ان ترقى الى هذا المستوى، وغادي توصل لواحد الدرجة الى ما عندك salaire vraiment كاين ما تقدرش تسكن هنا. باش نكونوا صراحه، الكرا ما كاينش حتى في بوسكوره، عاد غتلقاها في كازا. بوسكوره ما فيهاش كرا. المهم، غير باش اعتذر، غير باش تاخذ فكرة على شنو واقع. وحتى المحج الملكي شو سميت هذيك البلاصة اللي كانوا ريبوا في حدا المسجد ديال الحسن الثاني، مشات لي سميتو هذاك الدربه، الاخوان اللي كاينين في تهضر على العنق ولا فين؟ على العنق، هذاك اللي هبطوه كامل. لا، انا لا امارس الترهيب. ولا داك الشيء كله تعاود. انا لا امارس الترهيب. كاين un grand investissement في مدينة الدار البيضاء لتاهيلها لكي تكون مدينة المال والاعمال، وبالتالي ال projets الكبار اللي غادي تحطوا في المغرب و surtout في كازا، راه راسك يحبس. تخيل انه في سيدي معروف، وقيل ربما في Technopark، فين كاين Technopark حاليا، غادي يطلعوا الابراج جوج، Trend يعني Trade Center ديال واش شتي ال plan تما السي دريس ديال المحج الملكي، كي غادي يخرج من جيش الملكي، غيخرج direct للجامع، وداك الشيء كله غادي يتقاد، يديروا les espaces verts تما وهذا. لا، بان لي يصرعوا داك الشيء صراحه. انا الاوان باش القضيه. لا، normalement شوف، نحن مع الناس اللي غادي يتم يعني التغيير ديالها، والغالبيه ديال الناس اللي ساكنين في العنق راهم جاو هنايا، عطاوهم هنا الديار في النسيم. OK، راه شفت بزاف ديال اللايفات حالينهم les Algériens، ما عندوش. الناس اللي كانوا في العنق كاملين جاو هنايا لولاد مالك. سيدي معروف كي ولاد مالك. ولاد مالك هنايا جاو ليها الناس كاع ديال العنق. انا بنت باشكو سيدي معروف exactement. كاين، انا نعطيك سي انا روز، غير بلاتي نعطيو ال projet ديال، كاين واحد ال projet ديال، بلاتي بلاتي، نعطيو الرؤية ديال المغرب شنو باغي يدير ولا بلاتي، عطوني دقيقة باش نهضروا في هذا ال sujet هذا، ربما نقدروا ناخذوا معلومات اكثر prochainement. في اخبارك سميتو ال projet ديال المطار ديال محمد الخامس، خداتو هذيك الشركة ديال طبيعة. الشركة المغربيه. شركة مغربيه. تخيل دابا حاليا راهو يستقبل 12 مليون، عطينا حتى في 2030 شحال غيستقبل؟ 35 مليون، غيضرب ثلاثة صح. ماشي غير هو، غي ديال الرباط يوسعوه، ديال مراكش، ديال اكادير، كلهم هادو كيوجدوهم كاس العالم باش تكون يعني يتريبليو يعني القدرة الاستيعابيه ديالهم. غير هذاك ال plan اللي داروا، هذاك المطار ديال كازا، صراحة واعر ال plan اللي داروا ليه الى حطوه. انا عندي ال plan، انا نعطيك ال plan ديالو، انا نعطيك ال plan. اذا كاين في واحد الخبر يعني موازي، والناس تاع زاكوره، اذا بحوالي 624 مليون درهم هو الغلاف المالي الاجمالي للبرنامج الاستراتيجي الذي تم توقيعه لتهيئه وتاهيل واحات اقليم زاكوره، وذلك على هامش الدورة الأولى للملتقى الوطني للواحات. وتهدف هذه الاتفاقية الضخمة التي تشهد تعبئة 11 شريك ومؤسسة وطنية. المهم، هادو المعلومات اللي ترد. Hop، نمشيو اللي مهم عندنا حنايا dans هاد الانطلاقة. الانطلاقة ديال TGV اللي غادي يربط مدينة مراكش واكادير، راهم خدامين به، راهم وصلوا هنايا لبوزكوره. شتي بوزكوره بداو حفروا في الناس تاع بوزكوره، راهم حيدوا لنا ديك القنطرة العجيبة وراهم بداو يخدموا في ال souterrain ولا ملي غيدوزوا لتحت من تحت ال train. Heureusement بعدا، الحمد لله تهنينا من هذيك القنطرة العجيبه. دروك الناس تاع بوزكوره بعدا، الناس اللي ساكنين في بوزكوره هما اللي غادي يعرفوا هاد. حاجة اخرى اللي مهمة هو الشركة المغربية سميتها مغرب 2030 هي اللي خدات ال projet اللي غادي يربط امسكروط بتيزنيت، يعني التكملة ديال الطريق الوطنية رقم 1. Heureusement الحمد لله العام الجاي غادي نمشيو بخير وعلى خير في الطريق. يعني الناس اللي جاية مثلا من طنجه وباغي يمشي حتى الحدود مع القرقارات ما غاديش تضرب هذيك ديال البلفاع وديال الطريق في الخرجه ديال هذه. الحمد لله انا بعدا شخصيا كمواطن مغربي هذه هي الحاجة الوحيدة اللي كنت كنكره عليها انا ندير هذيك الطريق. كي تدخل تخرج من اكادير تبقى غادي 40 60 40 60 40 60 تتقرب لتيزنيت. دابا حاليا الناس تجي من طنجه توصل لامسكروط قبل الخرجه ديال l'autoroute ديال سميتو، قبل الخرجه ديال l'autoroute ديال اكادير غادي تعوج وتهبط في الطريق الاخرى وغادي تكمل في l'autoroute نيت وغتمشي directement لتيزنيت، وتيزنيت غتخرجك l'autoroute من اللور ديال تيزنيت صافي، وتشد ال nationale ما زاد ربي والحدود مع موريتانيا. هادي اخويا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. هذيك الطريقة السي دريس surtout هذيك فيها قوة الدواور وقوه هذا، يعني ما كتخرج من اكادير توصل لتيزنيت. كان العام اللي فات السي انا روز درتها deux fois. شحال درتي انت؟ مش العيون؟ العيون درت العام اللي فات. العام ما مشيتش لها؟ لا si si، مشيت لها شي 4 مرات. واحد حدايا دار العيون 4 المرات. شتي الخرجه اللي داروا، هذيك هي التكملة ديالها. كدوز من ديك تيزنيت كنتي كتمرض على الحياة ديالك، كتمرض بلي تكره حياتك تكرهها. الحمد لله دابا راك خارج طريق à l'aise لوز directement فو تضرب الحدود. الحمد لله اخويا، والله الا الحمد لله. اذا غادي نمشيو الخبر باش واحد السيد انا السيد دريس سولك في التعاليق، سولك على المدينة القديمة اش غيديروا لها. اللي عارف انايا المدينة القديمة البلاصة اللي داير بها السور واللي مقاده ما فيها حتى شي مشكل، غادي يخليوها. هادشي اللي عارف انا. المهم عندك شي معلومات السي دريس؟ السيد سولك على المدينة القديمة. والله شوف، ما باش ما نعطيوش معلومات يعني مغلوطة ولا هذا، لازمنا نبحثوا dans هذا le sens هذا باش نجيبوا المعلومات كاملة الاساتذة باش ما. اذا المغرب اعطى الانطلاقة بحمله استثمارية وصلت 4 ديال المليار ديال الدولار لاضافة 25 الف غرفة فندقيه في المغرب. هذا هو الخبر، وهذا في افق يعني انه يرفع من النسق على مستوى. بلاتي نمشيو الخبر اللي كيهمني انايا، مادامنا كندويو على مدينة الدار البيضاء نهضروا عليهم، من بعد نمشيو لوحدين اخرين. خليك معايا دقيقه. هذا التهيئه ديال marché central حتى هو غادي يعاودوه. كاملة كامله. انت عندك ليساسفه، عندك المدينة الذكية ديال الناس ديال مولاي رشيد، الناس ديال مولاي رشيد. بلاتي نعطيك ال projet هذا اللي تحط راه lancé وه، بلاتي ديال كان يوميا كيطلع لي انا يا صاحبي. او لا لا، الى كارثة صافي. واش بصح صعب؟ بلاتي شنو هي؟ الله. تي تي تي. لازمنا نديرو live غير على هادشي والله العظيم. لا شوف، في بلاتي انا بلاتي ندير les photos، هذا غادي يعطيني direct. بلاتي زيد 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 زيد. كاينه ديال الوزيز، شكون اللي عنده ال projet ديال الوزيز اللي راه بداو دوروا به هذاك وبدات البناية فيه؟ شتي ال projet ديال الوزيز؟ لا بلاتي. هذه هي سميتها، هذه هي ناطحه السحاب اللي غادي تكون حدا موروكو مول. OK، اذا هذه لاول مرة الارتفاع ديالها غادي dépasser شحال؟ بلاتي انا خليها. Normalement تما السي دريس عين دياب ما كيعليوش تما، راه كلشي خاصو يبقى داكشي محدود. هذا اول projet غيدار تقريبا في افريقيا اللي كاين في زناتة، خدا 21 مليار ديال الدرهم. هذا هو المحج الملكي يا استاذ. لا هو هذاك صراحة واعر هذاك الا فعلا هذه الخرجه هذه. لا، غيتحط هذا ال projet كما هو بهذا الشكل هذا. زعما داك الشيء واعر صراحه. روعه. هذا توقف سنوات وسنوات وسنوات، يلا وصل. كاع المشكل ديال الملكية وداك الشيء، هذا هو ال problème ديما بغيت ديال الناس هذا. Oui، بلاتي نوصلوا غير انا بيا واحد ال projet اللي عجبني بزاف ديال l'Oasis، وال projet ات راهم بداو بحال هاد ال centre هذا اللي كاين في هذا، راه تقريبا وصل القسم ديالو الثلث الاول تم الانجاز ديالو، اللي كاين في سميتو برج سكاي تاور ديال اللي كاين في انفا سيتي. Les projets راه ماشي على ها هو كيفاش غيكون la fin ديالو، شتي يلا وصل الثلث ديالو في الانجاز. الاخ السي دريس قال لك راه صيفط لك في الواتساب المشروع ديال l'Oasis City. اين واتساب صيفط ليا فيه؟ خصو صيفط ليا في النمرة 51 ماشي في النمرة الاخرى، النمرة الاخرى كاينه هنايا. الايتوسي صيفط لي في 51، راه كتسمع. في ال groupe واتساب كاينين جوج نماري، كاينه النمرة 248 وكاينه 51. صيفط ليا في 51، كاينه فيها التليفون هذا. ولا بلاتي نشوف واش واحد الجزائري قال لك هكا تبردع في الناس، ما كيتيقوش هذا الشيء، صحابهم بلاد عندنا قهويه بحالهم. راه خاصك تداو دير لهم شي جولة في سميتو في المركز المالي، شوف شنو تبنى تما. الجزائري مسكين هو باش يبني عمارة خاصو 15 عام. يا ودي لو كان يري يبنيها هو راه يبنيوها ليه غير الاتراك، كون يبنيها هو au moins بعدا نقولوا ودي راه c'est bon. شكرا على ال partage يا استاذي، هو هذا اللي كنت نقلب عليه انايا. هذا normalement راه تعطات الانطلاقة ديالو، وراه بداو في دوروا ال barrière في l'Oasis باش يطلعوا هذا ال projet هذا. Vraiment شي حاجة قريت عليه هذاك الشيء، la classe ديال la classe، فهمت؟ شكرا بزاف استاذ، ربي يحفظك، شكرا لك بزاف. هذا غادي نديروا Oui. هذا نديروا live على التحولات اللي غتعرفها مدينة الدار البيضاء كما نقولوا حنايا في جميع النواحي، في التغيير ديالها الايكولوجي. ها هو، ها ما سدوش إيه. باشكو الارض هذا. هادي حنا كنقولوا لك هذاك الشيء اللي كاين في pratique، ماشي قدام تبون ونعلقوا لك الوراقي وصاي تسد. بدات ال projet ديالو حدا باشكو exactement، هذاك غادي يطلع شي حاجة la classe ديال la classe تما، هذيك البلاصة تما غتولي شي حاجة top، كندوز عليها انا يوميا. راه اصلا تما السي دريس les zones villas اتاكاوهم كلهم تقريبا، قليل اللي ما الفيلات تما، كلشي كيطلعوا العمارات دابا، مابقاش كاع حيدوا داكشي كامل. شوف انا قلتها لك في بداية ال live سي انا روز والاخوة اللي حاضرين، مدينة الدار البيضاء vraiment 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 les plans اللي محطوطين دابا داكشي من الهربه édition. الناس اللي غادي تغيب مثلا 10 سنين على كازا وترجع ما غاديش تعرفها كاع، لا الدخلة ديالها ولا الخرجه ولا شنو فيها الداخل. يعني كاين un investissement كبير بزاف، والاستهداف ديالو هو رياده المال والاعمال. غتولي مدينة مخصصة لل projet ات الكبار، les grandes structures، الشركات العملاقه، الابناك الكبار، البينغا يا حبيبي. الاموال تتكلم، الاموال تتكلم. انا نقول لك هادشي اللي كاين الاخر ديال الاخر، و les projets اللي تحطوا مازال ما مشي. دابا انا اللي كنشوفوا دابا actuellement هو السرعة في التنفيذ، يعني ال projet معاك يتحط معاك. انا هذا يلا سمعت عندها تقريبا واحد 3 mois كاع maximum باش تلونسا ال projet. يلا السيمانة اللي فاتت ولا ما عرفت تقريبا، يلا شي هذا دوروا عليها ال barrière وبدات الخدمة هذه، بلا ما نهضروا على بلايص اخرين. mais apparemment هذاك الشيء جاي كبير وكبير بزاف، الا طلعوا les centres الكبار ديال هاي هما ال projects اللي غادي يتبناو في في كازا. كازا. هذا خصنا نديروا عليها live وحده، نديروا live زوين ب les vidéos، باللعيبات، بهذا الفيديو اللي حاطين، باش comme ça نعرفوا على كيفاش غادي تغير كازا المعالم ديالها كامله، باش تولي vraiment مدينة مؤهلة تكون رائدة للمال والاعمال، غادي تكون ال centre. وانا اقول بان المستهدف من هذا الشيء كامل اول حاجة هو بنك التنمية الافريقي، سيتحول الى مدينة الدار البيضاء ولا القطب المالي ديال مدينة الدار البيضاء، ثم استهداف لمؤسسات ماليه عالميه. طريقه دارت exact. هادشي اللي جاي على الخدمة اللي داروها يعني في انفا، وان شاء الله نديروا live من انفا سيتي ونعرفوا ب les projets اللي تبناو دابا و les centres اللي طلعوا. سيدي عثمان، انا قريت على ال projet اللي داروا ديال سيدي عثمان ديال المدينة الذكيه، وهذه اللي غتكون لاول مرة في المغرب في سيدي عثمان، ها. سيدي عثمان بالضبط. هذا غادي يكون projet شي حاجة لا اله الا الله. لذلك هذاك الشيء غادي parallèle باش comme ça هاد les projets هادو يجيو ان شاء الله، يعني كما نقولوا حنايا مع التنظيم ديال كاس العالم يكون المغرب bien préparé في الوحدات ديالو الفندقيه، في l'infrastructure ديالو على مستوى مداخل ومخارج كاس المدينه. العالم.